حدث قد يزلزل أركان الفاتيكان. البابا فرانسيس على كرسي متحرك، وإلغاء لزيارات مهمة ومصيرية، وحالة صحية في تراجع دائم، حتى أن آلامه بدأت تنعكس على وجهه، ليضج العالم بأخبار كثيرة عن استقالة قريبة للحبر الأعظم، استقالة قد تهز الفاتيكان، لأن البابا عادة لا يستقيل بل يبقى في منصبه حتى الموت. و5 مرات فقط بتاريخ الكنيسة كله حدثت فيها استقالات استثنائية، إحداها من أجل الحب والتستر على فضيحة كبيرة، وأخرى زهدا بالمنصب من أجل العبادة، وأسباب أخرى سنسردها لكم في هذا الفيديو، لكن لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. تاريخ غامض. من المعروف عن الفاتيكان التاريخ الغامض والحرص على السرية والكتمان، خاصة فيما يخص شؤونه الداخلية. وحين ينتشر خبر حول البابا يجذب الانتباه لندرة الأخبار عنه، ويعرف تاريخ الفاتيكان بأنه مليء بالقصص الغامضة، خاصة تلك المتعلقة باستقالات الباباوات، لأن هذا المنصب يبقى فيه البابا حتى الموت. وعلى مدى تاريخ الفاتيكان اعترفت الكنيسة الكاثوليكية رسميا ب266 من الباباوات، 5 فقط من هؤلاء قدموا استقالتهم، وكانت الأولى عام 1045. بندكت التاسع استقال من أجل الحب. أول استقالة لبابا الفاتيكان كانت من البابا بندكت التاسع عام 1045، وقد عرف بأنه البابا الذي أساء للكنيسة بأفعاله الفاسدة والمكروهة. اتهم بالمثلية ووصف بأنه وصمة عار في تاريخ الفاتيكان. نظرا لتصرفاته التي زادت عن حدها، أجبر البابا بندكت التاسع على مغادرة روما، ثم عاد بمساعدة جيشه. وفي عام 1045 تخلى عن كرسي البابوية إثر فضيحة كبيرة، لأنه أراد الزواج، ومقابل مبلغ من المال تنازل عن البابوية لعرابه جون غراتيان، الذي تسلم المنصب باسم غريغوري السادس، وهو نفسه البابا صاحب الاستقالة الثانية في تاريخ الفاتيكان. إذ إن البابا بندكت التاسع فشل في الزواج من الفتاة التي اختارها، واستقال من منصبه من أجلها، فغير رأيه وعاد للمطالبة بمنصبه مرة أخرى، فاستقال غريغوري السادس بسبب فضيحة تقديمه رشوة للحصول على المنصب. سيليستين الخامس هرب من المنصب وأجبر عليه. كان سيليستين في الثمانينيات من عمره عندما تم انتخابه بابا في 5 يوليو 1294، وأجبر على القبول بسبب الوضع الخطير للكنيسة، لأن البابوية كانت شاغرة لمدة 2 عام، وقد افتقر إلى القدرة الإدارية، واعتبر البابوية إلهاء له عن زهده وعبادته، وشعر أنه سيكون خطيرا على الكنيسة، وأن المنصب سيكون خطرا على روحانيته أيضا إذا استمر في منصب البابا، فاستشار الكرادلة واستقال في 13 من ديسمبر من نفس العام الذي نصب فيه. لكن بعد فترة من استقالته ادعى البعض أن الاستقالة غير قانونية، واقترحوا إبقاءه تحت الإشراف، وكان على وشك الهروب عبر البحر الأدرياتيكي قبل أن يتم القبض عليه وإعادته إلى بونيفاس، حيث بقي محتجزا في قلعة فوموني حتى وفاته. وفي عهده كانت المرة الأولى التي يعلن فيها مرسوم رسمي يسمح للبابا بتقديم استقالته. غريغوري الثاني عشر بابا الانشقاق الأوروبي. عام 1415 شهد الفاتيكان الاستقالة الرابعة، وكانت للبابا غريغوري الثاني عشر، الذي يعد الانشقاق الغربي أهم أسباب استقالته، إذ عانت أوروبا في زمانه انشقاقا، وأصبح يوجد باباوين، واحد في روما وآخر في فرنسا، وكانت أسباب هذا الانشقاق سياسية لا دينية. وقد استقال غريغوري الثاني عشر بعد 10 سنوات فقط من بقائه في المنصب. بندكت السادس عشر استقالة بعد 600 عام. يعتبر البابا بندكت السادس عشر آخر بابا قام بتقديم استقالته. كان ذلك في عام 2013، وقد برر استقالته آنذاك قائلا: الرب طلب مني ذلك.
ليعد بندكت السادس عشر أول بابا في الفاتيكان يقدم استقالته في العصر الحديث بعد 600 عام من آخر استقالة شهدتها البابوية. وقد أحدث هذا البابا جللا كبيرا وعرف بمعاداته للإسلام، خاصة بعد تصريحه ذات يوم قال فيه: الإسلام لم يأتي إلا بما هو شرير وغير إنساني، ما أثار موجة احتجاجات عارمة عمت العالم الإسلامي آنذاك. ورغم تأكيده بعد ذلك أنه لم يقصد إهانة الدين الإسلامي وسعيه إلى لقاء علماء مسلمين، إلا أنه لم يفلح في إزالة التوتر بين الفاتيكان والعالم الإسلامي. وقد أثار الجدل حتى بعد استقالته بتصريحات وجدالات. وبعد استقالته بأعوام تعرض بندكت السادس عشر لانتقادات شديدة على خلفية تحقيق عن حالات اعتداء جنسي في أبرشية ميونخ وفرايزنج. وواجه بعدها البابا السابق اتهامات بسوء التصرف بإعادة قساوسة ثبت تورطهم باعتداءات جنسية إلى الرعاية الرعوية. ولم يسكت البابا الملقب بالبابا الفخري، بل أعلن أنه يتعرض لحملة تشويه من معارضيه، ونفى محاموه ومستشاروه القانونيون بشكل قاطع التهم الموجهة إليه. وجاء تقريرهم بأن الكاردينال راستينغر لم يكن متورطا نهائيا في التستر على جرائم الانتهاك. وقد فتحت استقالة البابا الكاردينال راستينغر عام 2013 الباب أمام انتخاب البابا الحالي فرانسيس. البابا فرانسيس هل يستقيل أيضا؟ اسمه الأصلي خورخي ماريو بريجوليو، وهو أرجنتيني الجنسية، وأول بابا للفاتيكان من خارج القارة الأوروبية خلال حوالي 1300 عام. وقد بدأت الشائعات والتكهنات حول استقالته نظرا لمشاكل صحية، خاصة بعد إلغائه لزيارة مهمة له لجمهورية الكونغو الديمقراطية وجنوب السودان، حيث ذكرت صحيفة ليبرو أن البابا الذي يبلغ عدد أتباعه حوالي 1,320,000,000 نسمة يفكر في الاستقالة بسبب تقدمه بالعمر. وازدادت تساؤلات كثيرين بعد أن شاهدوا آلام البابا تنعكس على وجهه في بعض إطلالاته، حيث إنه منذ بداية مايو 2022 بدأ البابا اليسوعي الأرجنتيني بالتنقل مستخدما كرسيا نقالا مع عصا أو من دونها بسبب آلام مبرحة في الركبة اليمنى. وأعلن الفاتيكان أن الحبر الأعظم يتلقى حقنا منتظمة لتخفيف آلامه، بينما لم يصدر أي تصريح رسمي من البابا حول نيته الاستقالة، ليترك الباب مفتوحا للتكهنات. فهل سيشهد الفاتيكان الاستقالة السادسة في تاريخه؟